مشاهدينا، كل يوم عندنا موضوع جديد، وموضوعنا نهار اليوم راح يكون على مواقع التواصل الاجتماعي. روح تهبل، روح تضرب على عقلك ما تصيبوش. اش يا يدي؟ كان عندي عروستي يبان ربي ذراري وهي تخدم، جبنا لنا لقمة زياده. دوك الشيء غالي بنتي، هاني باش شريت 100,000، 100,000. التواصل الاجتماعي معاه ولا ضد؟ La connexion ثقيلة اختي، تهضري لا. انت لا راكي معاه ولا ضده كامل؟ لا، راني معاه. بابا كيما كنا حنا بكري، حنا قرايتنا وقرايتهم ماشي كيف كيف. احلفي بالله العظيم. Mais ما على باليش، كاين حاجات يعني انسان يكون ضدها. إيه، يضيعوا في المستقبل ب Free Fire والالعاب. ربي يهديهم، ربي يهديهم وينصحوا اولادهم. Donc ما نقدرش، مانيش contre مانيش avec، moitié moitié. صح، واش راك حاب تخرج كي تكبر؟ Pilote. شوفوا الضرب والحقرة في المجتمع الجزائري، يعني هبطنا لشوارع العاصمة وفي قلب العاصمة ندور اليوم باش نشوفوا صراحة المجتمع الجزائري خصيصا في هذا الموضوع. تابعوا معنا الحلقة، ما تغيروش وما تروحوش بعيد. حبت ما انا تملكتها، نهضر كيما نحب ونعنفها كيما نحب. خلطي في جدي هنايا وتسمعي ما لا يرضيك، انا نقول لك انا. تجيبيها بالهضره ما تجيش، تحبي تجيبيها بالك بالحنانه ما تجيش، كيما تحبي تجيبيها ما تجيش، جيب الضرب. حق للضرب لازم كيما يقولوا، هو يهضر معاه، غير تهضر معاه حتى يتفاهموا ويولوا يهضروا normal بلا ما يضربها. ومين ذاك بعض الأحيان المرأة هي توصل روحها باش الراجل يضربها. احنا نساء اللي ندافعوا عليهم، كاين محقورات، كاين اللي العنف ضدهم، ولكن كاين نساء تاني يهبطوا شوية الارض كي نهضروا على عندنا دين، عندنا تقاليد. شفتيها ما تفهمش، لازم تضربيها. هيا نوض واحد منكم يعطي واحد الكلاب ولا سكت عليا هذه. كاين اللي تحب تفهمها بالهضره ما تفهموش، تضربها تفهم، ضربها تولي تخاف، تولي تفهم شغل دراع. اوسخ من كده مفيش، اوسخ من كده مفيش، عمري ما شفت اوسخ من كده. فاهمه، بصح كاين حفايس تغلط تخلص. ما كاين اللي تستاهل الضرب وكاين اللي ما تستاهلش، bien sûr. ما تحقرش مرتك يا برا ترجل له، بصح كاين عباد اللي contraire، كاين اللي تحقرهم مرته. من المراة اللي ضرب الراجل ماشي حق عليه، انا راني ضد هذا، ضد العنف ضد المراة. لا راجل. الحراقه حرقه حرقه جمرة. لازم لك معرفة، تروحي المكتبة اختي العزيزة، لازم لك معرفة باش تجيبي طفلة. انا صارت لي اختي العزيزة، نحكي اختي العزيزة، اختي العزيزة نحكي لكم من قلبي اختي العزيزة، لو معك عنده زوج حرقات ولو حبيت نقطع اليونان ونجوز وما صدقتش وهبطت واني في البلاد، وان شاء الله انا نقعد هكذا حتى نقفل في عمري 40 سنة وانا نسي نحرق اختي العزيزة. يقولوا ما عندنا بزاف النساء، ما كاش اللي يتزوج بهم، طليان، اسبانيا، برتغال، من بلدان بزاف اللي راهم يدعوا. باذن الله العام الجاي ما تلقاينيش هنا اختي العزيزة، انا الله غالب راني نسيي ومازال. واش راح نقول لك اختي العزيزة، ربي يهديهم. دابا نحرق على جال يما باش نفرح يما. اختي العزيزة صلي على النبي، انا نموت قدام يما، انايا نوض نخبط على راسي اختي العزيزة. يا يدي.